أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن موضوع حساس ومهم جدا وبيمس حياة ناس كتير حوالينا، وهو الاكتئاب. بس مش هنتكلم عنه بشكل سطحي، لا، احنا هدفنا نفهم بالظبط ايه اللي بيحصل جوه العقل والجسم، بعيد عن أي أفكار شائعة ممكن تكون غلط. خلينا نبدأ بسؤال مهم. هل الاكتئاب ده مجرد حزن زيادة شوية؟ يعني لما حد يكون زعلان قوي نقول عليه مكتئب وخلاص؟ الحقيقة إن الإجابة لأ، والموضوع أعمق وأعقد من كده بكتير، وده اللي هنكتشفه سوا في الدقايق اللي جاية. ودي خريطة الطريق بتاعتنا النهاردة. هنبدأ بتعريف الاكتئاب بجد، وبعدين هندخل جوه الدماغ ونشوف إزاي بيتغير، وهنفهم دايرة الأفكار والمشاعر اللي الشخص بيتحبس جواها، وفي الآخر طبعا هنتكلم عن العلاج والأمل في التعافي. طيب يلا بينا ندخل في أول نقطة على طول. عشان نفهم إيه هو الاكتئاب بجد لازم الأول نفرق بين إحساس الحزن الطبيعي اللي كلنا بنمر بيه وبين اضطراب الاكتئاب الشديد كمرض طبي ليه تشخيص. اضطراب الاكتئاب الشديد، أو زي ما بيسموه بالإنجليزي Major Depressive Disorder، ده مش مجرد زعل أو مود وحش، لأ، دي حالة طبية بتتشخص بتأثر على كل حاجة، مزاجك، أفكارك، وحتى جسمك. وأهم نقطتين هنا إنها بتعطل الحياة اليومية، وإنها بتستمر فترة طويلة، مش يوم ولا يومين. وعشان يتشخص صح لازم يكون في مجموعة من الأعراض دي مستمرة مع بعض، يعني مش بس حزن، ده كمان فقدان للشغف، الحاجات اللي كانت بتبسطك زمان ما بقاش ليها طعم، إحساس بالتعب والإرهاق طول الوقت حتى لو نايم كويس، ممكن كمان توصل لأفكار صعبة عن إن الحياة ملهاش قيمة. لما الأعراض دي تجتمع وتستمر هنا بنعرف إننا بنتكلم عن مرض محتاج تدخل. والأرقام دي من البنك الدولي بتورينا قد إيه الموضوع ده قريب مننا. في منطقتنا، منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، الاكتئاب هو السبب رقم 1 للمرض عند الستات ورقم 8 عند الرجالة. يعني بنتكلم عن واقع بنعيشه، مش مجرد كلام في كتب. ولو بصينا على الصورة الأكبر على مستوى العالم كله، هنلاقي إن الاكتئاب هو تاني سبب رئيسي لحاجة اسمها السنوات المعاشة مع الإعاقة. يعني إيه؟ يعني السنين اللي الشخص بيعيشها وهو مش قادر يشتغل أو يمارس حياته بشكل طبيعي بسبب المرض ده. وده بيأكد إننا بنتكلم عن مشكلة صحية عالمية خطيرة جدا. تمام، فهمنا الأرقام والإحصائيات، بس خلينا نتعمق أكتر. إيه اللي بيحصل جوه الدماغ نفسه؟ هل الاكتئاب ده مجرد حاجة نفسية ملهاش أثر مادي؟ الإجابة لأ. بالظبط كده، الأبحاث أثبتت إن الاكتئاب بيعمل تغيرات فيزيائية حقيقية، يعني بنية المخ نفسها بتتغير والكيمياء اللي جواها بتتغير. فهم النقطة دي لوحدها كفيل إنه يغير نظرتنا للمرض ده تماماً، ونبطل نقول إنه مجرد ضعف أو دلع. والأثر ده بنقدر نشوفه في مناطق معينة في الدماغ، يعني مثلا منطقة الحصين المسؤولة عن الذاكرة ممكن حجمها يصغر حرفيا، وقشرة الفص الجبهي اللي بتساعدنا ننظم مشاعرنا ممكن تبقى أرق. التغيرات المادية دي هي اللي بتفسر كتير من الأعراض زي صعوبة التركيز والتحكم في الانفعالات. والمقولة دي بتلخص خطورة السكوت على المرض. كل يوم بيعدي من غير علاج بيسيب أثر مادي على الدماغ. العلاقة مباشرة وواضحة، ودي رسالة قوية جدا لكل حد بيتردد إنه يطلب المساعدة. لكن وسط كل ده في خبر كويس جدا وبيدي أمل كبير. التغييرات دي مش بالضرورة تكون دايمة. مع العلاج الصح المخ عنده قدرة مذهلة إنه يصلح نفسه، وجزء كبير من التغييرات دي ممكن يرجع لطبيعته. طيب، فهمنا الجانب البيولوجي، خلينا دلوقتي نبص للموضوع من زاوية تانية، زاوية الأفكار. إزاي طريقة تفكيرنا ممكن تدخلنا في دايرة مقفولة صعبة قوي نخرج منها؟ في نظرية في العلاج النفسي بتشرح الموضوع ده ببساطة. أي موقف بنتعرض له بيشغل عندنا أفكار تلقائية سريعة قوي. الأفكار دي بتخلق مشاعر معينة، والمشاعر دي بتخلينا نتصرف بطريقة معينة، وتصرفاتنا دي بترجع تأكد لنا الأفكار الأولانية، وهكذا نلاقي نفسنا دخلنا في دوامة. والمثال ده بيوضح كل حاجة. تخيل إنك ماشي في الشارع وشفت حد تعرفه بس هو معداش عليك. لو الفكرة اللي جت في دماغك هي ده تجاهلني، أكيد بيكرهني، هتحس بالحزن والرفض فهتروح البيت وتنعزل. لكن لو الفكرة كانت شكله مشغول أو في حاجة، هتحس بالقلق عليه فممكن تكلمه وتطمن. شوفوا الفرق؟ نفس الموقف بالظبط، بس مجرد تغيير الفكرة غير المشاعر والسلوك والنتيجة كلها. طيب، بما إننا فهمنا المرض بيولوجياً ونفسياً، إيه الحل؟ إيه الطرق اللي العلم أثبت إنها فعالة عشان نتعامل مع الاكتئاب؟ تقريبا كل الخبراء في العالم متفقين على إن أفضل وأقوى طريقة للعلاج اللي بنسميها المعيار الذهبي هي لما نجمع بين العلاج النفسي أو العلاج بالكلام وبين الأدوية. الاتنين بيشتغلوا مع بعض عشان يحققوا أفضل نتيجة. ممكن نفكر فيهم كفريق. العلاج النفسي بيعلمك مهارات وأدوات جديدة عشان تكسر حلقة الأفكار اللي اتكلمنا عنها، وده تأثيره بيفضل على المدى الطويل.
أما الدواء فبيشتغل على كيمياء المخ عشان يهدي الأعراض الشديدة في الأول، وده بيسمح للشخص إنه أصلا يقدر يروح جلسات العلاج ويستفيد منها. كل واحد ليه دور مهم. ولما بنتكلم عن الأدوية فالموضوع كبير وفيه أنواع كتير جدا. المهم نعرف إن مفيش دواء واحد سحري بيصلح لكل الناس. في فئات مختلفة وكل فئة بتشتغل بطريقة معينة، وده بيخلي الدكتور يقدر يختار العلاج المناسب لكل حالة بناء على أعراضها وظروفها. ودي يمكن أهم نقطة في رحلة العلاج كلها، المشاركة. قرار اختيار الدواء والخطة العلاجية لازم يكون قرار مشترك. دي رحلة بين الدكتور والمريض، بيتناقشوا في الخيارات المتاحة وبيوصلوا مع بعض لأفضل طريق ممكن يمشوا فيه. خلاص، بعد ما فهمنا المرض وعلاجه، مهم جدا نختم بنظرة كلها تفاؤل، لأن الأمل جزء أساسي من رحلة التعافي. لو هنلخص كل اللي قلناه فدي أهم 4 نقط. أولاً، الاكتئاب مرض طبي حقيقي، مش قلة إيمان أو ضعف شخصية. ثانياً، هو منتشر بس الأهم إنه قابل للعلاج. ثالثاً، مجرد فهمك للي بيحصل جواك هو أول وأهم خطوة في طريق الشفاء. وأخيراً، العلاج موجود والهدف منه هو مساعدة أي حد يرجع يستعيد السيطرة على حياته من تاني. وعايز أختم بالمقولة العبقرية دي: المشكلة مش دايما بتكون في الظروف اللي بنمر بيها، لكن في العدسة اللي بنشوف بيها الظروف دي. والقوة الحقيقية بتيجي من قدرتنا على تغيير طريقة بصتنا دي للأمور. وهسيبكم مع السؤال الأخير ده عشان نفكر فيه كلنا. بعد ما فهمنا كل ده على المستوى الفردي، إزاي نقدر كمجتمع نبني بيئة بتدعم الصحة النفسية؟ إزاي نشيل وصمة العار ونخلي طلب المساعدة النفسية حاجة عادية زي طلب المساعدة لأي مرض تاني؟